ده انت ما بتردش على حد خالص بقى. انا برضو انا ما كنتش عارفه ان قلبك اسود كده. وانت عندك عقده من الاسود. انت بتنهك كده ليه؟ فيش اصلي كنت برسم سلم عالي شويه. عشان بتخاف من الاسانسير مش كده؟ انا ما بحبش اطلع في الاسانسير، تفرق كتير قوي. طب ما ترسم لي كرسي اقعد عليه. اتفضلي قعدتي. سيب المثلث في حاله. سيب المثلث في حاله. طب ازاي ده مثلث وده مثلث؟ عشان دي من اب وده من اب تاني. ايه؟ هندسه وراثيه.